ضيفتنا لهذا اليوم فنانة العراقية الكبيرة هند كامل. بعض يعني تهمج بالترف والنرجسية في بعض الأحيان. يعني احترام الذات وأنك تنظر لقيمتك الحقيقية ليس بالضرورة هو نرجسية. ضي القمر غداً 1:00 بعد منتصف الليل بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.